السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة سفيان بيت. في هذا الفيديو غادي نكمل ليكسبليكاسيون اللي كيف ما وعدتكم في الفيديو السابق اني غادي نخصص فيديو الباسيف وفيديو لاكتيف. في الفيديو السابق كنا شفنا واحد البريزونطاسيون جينيرال دي بيلون، الوغ كنت عطيتكم واحد الفكره على لو بيلون ولي كلاس اللي فيه، وكنا شفنا ايضا التعريف ديالو ولوبجيكتيف ديالو، وايضا شفنا واحد ستركتور شيماتيك دي بيلون، اي واحد التمثيل رمزي ديال لو بيلون. في هذا الفيديو غادي نشرح فيه لو موديل نورماليزي دي بيلون سولون لو كود جينيرال دو لا نورماليزاسيون كونطابل. علاش هاد لو موديل نورماليزي؟ كيف ما كنا قلنا بان لا كونطابيليتي لا لوا كتامبوزي على لونتربريز، دونك الا كانت لا كونطابيليتي مفروضه بموجب القانون على لونتربريز، دونك لا لوا كي نو انفورمي على لو موديل اللي خاصنا نتبعوه في لا بريزونطاسيون دي دوكيمون دو لا كونطابيليتي. يعني كل ايطا دو سينتيز عندها واحد النموذج حاطه لنا لا لوا اللي خاصنا نخدموا به. داكور بور سولا لا كونطابيليتي اي نورماليزي اي موحده على جميع الشركات. وباش تزيد تفهم اكثر وتثبت هذه المعلومه في راسك، خاصك تعرف ان اي شركه مشيتي شفتي لها لي زيطا دو سينتيز ديالها غتلقاهم متشابهه، يعني كتبدل غير المعطيات داكتيفيتي ديالها. الوغ هذا القانون اللي كينظم لنا لا كونطابيليتي فين كاين في لو كود جينيرال دو لا نورماليزاسيون كونطابل، اي القانون العام لتوحيد المحاسبه. وبالاضافه شكون اللي صايب لنا او شكون اللي عمل لنا البلان كونطابل؟ ايضا صايبوا لنا لو كود جينيرال دو لا نورماليزاسيون كونطابل، هو اللي كيعطينا لي فونكسيونمون دي كونط. داكوغ الوغ نبداو على بركه الله، ونبداو باسهل كولون اللي هو الباسيف، واللي هو اسهل واللي غادي نبدا به، يعني اللي غادي يجيكم ساهل في الفهامه. الوغ حنا شنو كنا قلنا على الباسيف في لا فيديو اللي سبق؟ كنا قلنا بان لو باسيف هو لوريجين دو لارجون، يعني لي ريسورس اللي كنجيبوهم باش كنأسسو واحد لونتربريز. داكوغ دونك لو باسيف دي بيلون ديكري لي ريسورس دو لونتربريز. ولي ريسورس دي بيلون كيف ما كتشوفوا معايا في هاد الطابلو عندنا 3 بارتي في الباسيف. اول كلاس اللي عندنا هو الفينانسمون بيرمانون اللي هو كلاس 1، وعندنا الباسيف سيركيلون اللي هو كلاس 4، وعندنا تريزوري باسيف اي لو ريبريك 55 اللي كاين في كلاس 5. مفهوم؟ الوغ نبداو على بركه الله باول كلاس اللي هو كلاس 1 اي الفينانسمون بيرمانون. اشنو كيعني لينا هاد لو فينانسمون بيرمانون؟ هما هادوك الوسائل التمويل الدائم، اي باش لونتربريز كتمول راسها وكتصرف على راسها، يعني داك لو كابيتال اللي كنطلق به وكتاسس به لونتربريز. يعني في لو فينانسمون بيرمانون كنلقاو هذوك الفلوس اللي جبنا لونتربريز واللي غادي يبقاو عندنا في لونتربريز اكثر من سنه، كيبقاو عندنا ستابل اي دورابل. باش نتعمقوا شويه في هذا الكلاس كاينين 5 ريبريك. اول ريبريك اللي هو كابيتو بروبر اي لو ريبريك 11. داكوغ شنو كيعني لنا هاد لو ريبريك؟ اي هو داك راس المال الصافي الخالي من الديون، يعني داك لو كابيتال سوا بيرسونيل او سوسيال اللي بدات به لونتربريز واللي ما فيه حتى كريدي. مفهوم؟ دونك في نظركم مناش يقدر يكبر لنا هاد لو كابيتال؟ مثلا انت اللي كتسمع لي دابا عندك واحد راس مال واسستي به واحد لونتربريز، بديتي كتحقق واحد الربح، اذا الا بان لك البروجي ديالك ناجح غادي تبغي تكبرو، وباش غادي تكبر راس المال ديالك بطبيعه الحال بدوك الارباح اللي كتدخل كل سنه. ايضا العكس، الا كان البروجي ما كيتمشاش لك مزيان غادي يبدا يتكال لك داك راس المال وغادي يبدا ينقص. مفهوم؟ دونك من هنا خاصك تعرف بان مع الوقت لونتربريز كتبدا تكبر وتطور. باش هادشي بدوك الارباح اللي كتحصل عليهم كل سنه، يعني على فان دو شاكاني كتحسب الشركه كتلقى راسها رابحه، داك الارباح كيتزاد ليها في لاكتيفيتي ديالها والبروجي ديالك كيبدا يكبر. اذا من هنا غادي نعرفوا بان لي ريسورس اللي كتعتمد عليهم لونتربريز هما لو كابيتال اي الريزلتا. علاش قلت الريزلتا وما قلتش البينيفيس؟ حيت هاد النتيجه او الريزلتا كنقدروا نلقاو فيها سوا بيرت او بينيفيس. باش نفهموا اكثر سير معايا البلان كونطابل في البوست ريزلتا نيت دو ليكزارسيس 119. غادي تلقى ريزلتا نيت دو ليكزارسيس سولد ديبيتور اي سولد كريديتور. علاش؟ حيت واخا تقدر تلقى راسك راك خاسر، ضروري خاصك تحط ديك الخساره في لو بيلون، نشوفوها في البيلون شحال خسرتي في داك العام. ولا كنتي ايضا رابح خاصنا نشوفوا شحال الربح ديالك داز في داك العام، نشوفوه في البيلون مع لي ريسورس ديالك. مفهوم؟ نشوفوا دابا ثاني ريبريك اللي هو كابيتو بروبر اي اسيميلي.
نعطيكم مثال عليه. مثلا واحد لونتربريز خدامه في واحد المجال قروي وتلقات واحد الدعم دانفستيسمون سواء من عند ليطا او من عند شي منظمه غير حكوميه باش يساعدوها باغ اكزومبل انها تدخل الماء اولا تدخل الضوء. دونك الا لونتربريز خدات واحد سيبفونسيون كتستعمل هاد لو ريبريك، مفهوم؟ الوغ دابا نشوفو troisième ريبريك اللي هو dette de financement. هنايا تنهضروا على لي ديت et les emprunts auprès des établissements de crédit et les fournisseurs d'immobilisation. في لا فيديو بريسيدون كنا هضرنا على لي ديت وكنا قلنا بانه فيهم جوج الانواع. كاين النوع الاول اللي هو كيكون غومبورسي سوبيريور ا ان، اما النوع الثاني كيكون غومبورسي انفيريور ا ان. هنا كنهضروا على الفينانسمون بيرمانون اللي شي حاجه فيها ستابل اي دورابل اي سوبيريور ا ان. دونك حنا كنتحدثوا على لي ديت اللي كيكونوا غومبورسي سوبيريور ا ان. نعطيكم مثال، مثلا لونتربريز بغات تكبر البروجي ديالها وداك لو كابيتال ديالها ما كفاهاش، غتمشي عند واحد لا بنك غتاخذ اكريدي وغتقول ليها غادي نرد لك فلوسك في واحد المده كتفوت سنه. دونك هنا نقدروا ندخلوا في الفينانسمون بيرمانون. مثلا لونتربريز مشات عند واحد الفورنيسور وشرات من عنده دي ماشين، هاد لونتربريز ما قدراتش ترد لهاد الفورنيسور فلوسه في واحد المده اقل من سنه. دونك قالت ليه عطيني واحد المده اللي غادي نرجع لك فيها فلوسك كتفوت ليا سنه. دونك هنا نقدروا ندخلوه في فورنيسور دي موبيليزاسيون، مفهوم؟ دونك حتى لحد هنا اكتشفنا 3 ديال لي ريسورس اللي كتعتمد عليهم لونتربريز. اشنو هما هاد لي ريسورس؟ اللي هما لو كابيتال اي لو ريزلتا اي لي ديت. دونك حتى لحد هنا شفنا 3 ديال لي ريبريك. هاد 3 ديال لي ريبريك كيخصو لو موديل سامبليفي. في لا فيديو ديال لانتروداكسيون لا كونطابيلتي جينيرال اي لا فيديو ديال بلان كونطابل جينيرال كنا شفنا الفرق ما بين لو موديل سامبليفي اي لو موديل نورمال. دابا الموديل سامبليفي كيخص فيه هاد 3 ديال لي ريبريك اللي هو كابيتال بروبر اي اسيميلي اي ديت دو فينانسمون. اما في لو موديل نورمال كيتزاد فيه لو ريبريك 15 اي لو ريبريك 17، مفهوم؟ دابا ندوزو لكلاس 4 اي الباسيف سيركيلون. هاد الكلاس كيتعلق لينا بلي ديت اللي كيكونوا ا كور تيرم. كيف ما قلنا قبيله بان الديون فيهم جوج الانواع، كاين اللي كيكون غومبورسي سوبيريور ا ان وكاين اللي كيكون غومبورسي انفيريور ا ان. في الباسيف سيركيلون كنهضروا على شي حاجه اللي غومبورسي انفيريور ا ان، يعني شي حاجه كتقل عن سنه في التسديد ديالها، مفهوم؟ كيف ما قلنا قبيله كاين عندنا واحد الفورنيسور دي موبيليزاسيون اللي كيقبل الكريدي باش ترد ليه فلوسو اكثر من سنه، كندخلوه في فينانسمون بيرمانون. ايضا كاين عندنا حتى فورنيسور اخر اللي كيقبل لينا الكريدي ولكن كترد ليه فلوسو في واحد المده كتقل عن سنه، هنا كندخلوه في هذا البوست ديال 441، مفهوم؟ ايضا عندنا البوست لي 444 اللي كيتعلق لينا بلي زورغانيزم سوسيو اللي فيه لا سي ان اس اس لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار امو اكسيتيرا، مفهوم؟ دابا نشوفوا الريبريك 55 اللي كاين في كلاس 5 اللي هو تريزوري باسيف. حتى هاد الريبريك كيتعلق لينا بلي ديت اللي كيكون هاد الديون كيتخلصوا في واحد المده تري كور تيرم. مثلا كنتسلف اليوم من بعد 3 ايام او سيمانه خاصني نرد الفلوس لمولاها، مفهوم؟ يعني ماشي بحال الباسيف سيركيلو كيكون عندنا اقل من سنه اولا في الفينانسمون بيرمانون اكثر من سنه. في التريزوري باسيف راه كيكون واحد المده صغيره بزاف، يعني سيمانه جوج سيمانات. نعطيكم مثال كوم باغ اكزومبل في كريدي ديسكونت. مثلا بعنا واحد لي فيت كوميرس كتبقى لا بنك كتسال شي حاجه قليله، اين فوا تيدوز الفيرمون لا بنك كيتم الاقتطاع، مفهوم؟ دونك من بعد ما شرحنا كل بارتي في الباسيف كيف ما كتلاحظوا معايا كل ما هبطنا المده ديال الدين كتبدا تنقص. بحال مثلا في الفينانسمون بيرمانون شي حاجه اللي كتكون اكثر من سنه، يعني شي حاجه ستابل اي دورابل. اما في الباسيف سيركيلون كتكون عندنا في شي حاجه صغر من سنه، يعني شهر شهرين 6 موا اكسيتيرا. اما في تريزوري باسيف تكون شي حاجه صغر من شهر، مفهوم؟ دونك كنتمنى نكون قدمت لكم واحد الشرح زوين على هذا الباسيف ونكون ما طولتش عليكم. الى عجبكم لا فيديو خلي لي كومونتير ولايك تشجعني فيه. ان شاء الله في لا فيديو جاي غادي نشوفوا لاكتيف، وما تنساش دير ابوني. كان معكم سفيان بيت من قناه سفيان بيت، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.